سميت باسمك يا كريم يا خالق العرش العظيم، ما هب نسناس النسيم، أرضف على الهادي صلاه، أرضف على الهادي الأمين، ما طاف يمع المسلمين عالبيت لبوا محرمين، والله مجيب المن دعاه، واخلف مثالي وما بديت بيت انتلف معناه بيت، ما دام في بديه ربيت مبدا الشموخ ومنتهاه، مبدا ولا حنا ورا قدام لا حل السرى، ستر لمن ظام وعرى والذل ما نلبس رداه، والذل ما نرضى بتات عصبه ولا حنا شتات، نمشي على درب الثبات واللي انغدر ناخذ قضاه، بدي يا الحصن الحصين يا الترس يا الدرع المتين، يا كعبة المستضعفين يا رمح بن حور الغزاة، رمح اللي مع يوم المحن يحسن عزا كل الوطن، واللي بها بديه سكن الله يحسن له عزاه، واللي انغدر في ديارنا رجل عزيز وجارنا محسوب ضمن خيارنا كاسب فضل رب ورضاه، يا جنة الرب الغفور في روضتك زاد الطيور، بإذن الله في سعد وحبور شربوا من الكوثر وما، يا شرعنا نبغي القصاص بالسيف ولا بالرصاص، والموت ما منه مناص لجل الطواغيط العصاه، لجل الطغاه الوافدين لمالهم دنيا ودين، ما بيننا هم ساكنين أنجاس وانذال وطغاه، أنجاس ووغاد ونذول مهما نقول اللي نقول، من فعلهم شفنا الذهول، والباغي يتحمل شقاه، والباغي يرضى بما يجيه والعفو عن لا يرتجيه، الموت جولات تتقيه والمخطي يتحمل خطاه، مع ساحة الحصن المنيف هاتوهم رباع ولفيف، واللي حمل قلب ضعيف عن لا يجي في مدعاه، عن لا يجي ويشوفهم يتداقلوا بكتوبهم، قطع العنق وكفوفهم والخزي والذلة وراه. الكوس